حليب داني وعزوز طبيعي 100% من ندى. دوها يا دوها ودانيا شوفوها، بنوتة زكية تحب الملوخية، طاق طاق طاقية وهذه بسمة الوافية، وعبود الشقية تغنن الباقية، وهذا عزوز اللزوز يحب الكبسة ويحب الفوز، وهذا يحب الفوز يلعب كورة في الحوش ويلطش أي واحد يفوز. دوها يا دوها ودانيا شوفوها، بنوتة زكية تحب الملوخية. ايش اللوحة الفظيعة هذه اللي انت راسماها؟ ايش قصدك بفظيعة بالضبط؟ حلوة ولا وحشة؟ طبعا وحشة، مدام ما تعرفي ترسمي ليش بترسمي من اساسه؟ انت ايش فهمت في الفن اصلا؟ خليك في الكبسة حقتك بالله. مسكينة، ايش فهمها في الاكل؟ ماما ماما! نعم يا عزوز، نعم خير، ايش فيك؟ الجلي ده مرة ما هو طعم، اخ! وكده جرب دحين، مو أطعم وأفود من المشروب الغازي؟ هذه المرة الوحيدة بس اللي صار أكلك مرة لذيذ. مرة لذيذ يا ماما، تسلمي يا أحلى أم في الدنيا. الأولاد هدول حيجننوني. يا ناس يا هو أمس يمان هو البليلة يا هو. إيه بليلة بليلة، الحقني ببليلة يا أمس يمان من عيوني. أبشر. إيش البليلة اللي تصد النفس هذه؟ وي إيش بالبليلة يا واد؟ أهي زي الفل. حتى الطرشي ما له طعم، سوي خدمة في الناس وقدم استقالتك يا واد. عيب يا واد، ما حد يسوي كده في النعمة. عزوز عندي فكرة اختراع مفيد للي لسانهم طويل زيك. أي خذ لك التاني، هذا مسوي فيها ذكي ومخترع، وانت كلك على بعضك ما تيجي شبر ونص. أحسن مما يكون لساني طوله متر ونص. ماشي دحين أوريك شغلك. ايش هذا اللي ماسك لساني؟ قولك فك الجهاز هذا من لساني احسن لك. ايش؟ ايش يقولوا؟ والله انت يا ابو نظارات ما انت سهل، بالله حرق له حرق لسانه. كمان حرق لسانه يسار. اوه رجع من الطير يلي، شكله عزوز عامل مصيبة. ايش بو عزوز؟ ايش فيه؟ فهموني. طلع بشكله، مين يحسب نفسه هذا الدب المتحرك؟ الباندا ده اللي لسانه قاعد يرش ويمسح. ها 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 ها، ايش قلت؟ علي صوتك. قلت دب باندا، فيل، إليفنت، مرة دب، ولسانك بغاله قص كمان. انا اللي حقصقصك ورطشك وافرشك كمان. خذ هذا البوكس. لا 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 تضربه، سيبه افلقه، باصي حرام عليك. واتشا لا يا عارف، لا اخويا، لا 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 تسوي فيه كده. اعتبر لسانك في اجازة وريني كيف حتعيش من غيره. ايش بطنك تعورك؟ ها جيعان؟ ما انت جيعان؟ ايش بتقول؟ طب ايش بتقول يا عزوز؟ ماني فاهمة. ماما احنا جينا، ايش الغداء؟ سلامات، ايش الادب والهدوء هذا اللي نازل عليكم؟ احنا اتفقنا نلعب بدون كلام معاك اليوم يا ماما. اها صار كده. طيب احنا ما حناكل شيء اليوم. مو انا اصلا اكلي ما صار لذيذ، عشان كده قلت ما راح اطبخ لكم اكل تاني. ايش ايش؟ مين اللي قال كده؟ ها اكيد انت. صدقيني عزوز طالع.
حليب عزوز علشان تفوز. حليب داني وعزوز طبيعي 100% من ندى. كان بيمزح. ايش ايش؟ ماني فاهمة يا شيخة. خلاص كفاية اللعبة هذه اللي ما أفهم إيش تقولوا فيها بصراحة. يا ماما أنت صدقتي عزوز كان بيمزح. بكيفه، لكن أنا ما بأمزح. عاجبك؟ مو لوحدك حتموت من الجوع. سوري أتأخرت عليكم. اتعودنا، لين ما تفكرين إيش تلبسين وتتمخطرين أكيد الموضوع ياخذ وقت. مو قلتلك 555,000 مرة تنتبهي على لسانك؟ بتقولي كلام مرة ماله داعي. اقعدي بس يا شيخة، اقعدي، لا تزعلي نفسك، ترى عبير هذه لسانها متبري منها. بسمة وريني إيش اللي في يدك. جيت أوريكم صورتي اللي راح أحطها على باب النادي. يا الله شكلك مرة يجنن بلبس الرياضة، روعة. وخروا خلوني أثوف. يا سلام، مرة كلبوزة. وريني الكلبوزة اللي طايرين فيها. كل هذا هب عليك تقولين سيد قشطة. خبي المفروض تعلقينها على باب النادي وتكتبين تحتها البحث عن شمبانزي مفقود. ستوب، كفاية، انتبهي على لسانك. هو يا لساني انتبه لا تروح بعيد وتضيع. فكلوا الموضوع ما رح يعدي على خير. تعال حط من هذا الكريم يمكن ينفع. ايش اللي صار؟ لا اوه لا، لسانك مره ما هو ناقصه طول. اوف، طلع هذا الكريم حق تطويل الشعر. خد هذا مرهم التنحيف حق ماما، يمكن ينحف لسانك ويرجع زي ما كان. يا رب ينفع يا رب. يا عزوز الله يهديك، لو تمسك بس لسانك شوية ما كانت حالتنا هذه. يا شيخة اقعدي لا تزعلي نفسك، ترى عبير هذه لسانها متفر منها. بالناقص، يحسبون ما في غيرهم بنات في المدرسة؟ يعني أنت يا مفعوص ممكن تكون سبب سعادتي أو تعاستي؟ عاجبك شكلك وأنت مصنم كده، مال أمك داعي. كيف أحركك وأربطك كمان عشان ما تنسى نفسك وتطول؟ بطارية ايش يا حم امك؟ مسويه نفسها متكتك. عزوز طلع لسانك الطويل هذا، فين البطارية؟ فين مركبها المتكتك؟ فين يا ربي؟ فين؟ فوق، تحت، يمين، يس لقيتها. دانيا تحليها بلازانيا. في ثانية مو بلازانيا. خلاص انفك المشبك من لساني ورجعت اتكلم والكل يفهمني. انفك المشبك؟ اوبس، فين راح؟ ها كان في يدي قبل لا اطيح. عبير انا قايله اصلا الموضوع هذا ما رح يعدي على خير ابدا. شايف يا واد انت؟ هو ما قلتلك لسانك حصانك، ان صنته صانك وان خنته انشب لك المشبك. مو كفاية لسانك طويل كمان عمية وما تشوفيني بكبري؟ يا دانيا انتبه على لسانك ولا 1-0 لعزوز.